Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo تاع le module cétologie ومازلنا في le premier chapitre اللي هو la membrane plasmique. كملنا le rôle physiologique, كملنا les échanges, contrôle des échanges entre le milieu extracellulaire ou le milieu intracellulaire, درنا des échanges sans déformation de la membrane plasmique ou درنا les échanges avec déformation de la membrane plasmique. هاملك les titres اللي ما راهوش شافي يعاود يريفيزيهم. نروحو دوكا la transmission des informations. La transmission des informations عندنا l'information hormonale قلنا هنايا تبادل تاع المعلومات ولا نقل المعلومات à travers la membrane plasmique. واش من المعلومات؟ l'information hormonale soit les hormones hydrosolubles ou les hormones liposolubles دوك نعرفوا شنو هو soit le signal chimique gazeux soit l'information nerveuse. هادو سهلين دوك نكملوهم. قلنا في la transmission des informations عندنا information hydrosoluble ou information liposoluble. Voilà. نبداو بالسينيال شيميك هيدروسولوبل ولا نهار يكون عندنا انفورماسيون هرمونال ولا لي زورمون هيدروسولوبل. في لي زورمون هيدروسولوبل هما دي زورمون دو ناتور بروتييك، الهرمونات ذات طبيعه بروتينيه ولا يقدروا يكونوا غليكوبروتيين معناتها بروتينات وسكريات. elles ne traversent pas la membrane plasmique et se lient à des récepteurs spécifiques de la membrane de la cellule cible. معناتها هاد les hormones hydrosolubles ما يدخلوش لداخل لا سيلول. دوك نوري لكم كيفاش ما يدخلوش لداخل لا سيلول، يتلياو مع دي ريسبتور. هاد لي ريسبتور هما اللي ينقلوا لانفورماسيون لداخل لا سيلول. كلي مثلا راجل ما يدخلش للدار باش يقول لكم مثلا يجيب لكم مثلا اون لتر، ما يدخلش للدار باش يجيب لكم لا لتر، يطبطب برا، يخرج واحد من الدار مثلا الاب ولا الاخ ولا المهم كاش راجل من الدار، ومن بعد يمدلو لا لتر ولا لتر تدخل للدار مثلا باش تلحق الاون في مثلا. حنا اكزامبل سي لا ميم شوز هنا. هاد الهرمون هيدروسولوبل ما يدخلش لداخل لا سيلول باش هو يمد لانفورماسيون، لا يمد لانفورماسيون للريسبتور ممبرانير، والريسبتور ممبرانير هو اللي يدخل لانفورماسيون ولا هو اللي يقول لهم واش يديروا داخل لا سيلول. الريسبتور ممبرانير هو مستقبل، فوالا قرينا هكا في التيرمينال، هو مستقبل. هاد لا ليزون induit l'invention d'un second message dans la réponse biologique. معناتها هاد لو سينيال تاع لا موليكول هاوليك الهرمون يجي يتليا مع الريسبتور. لو ريسبتور واش يدير؟ يمد لانفورماسيون، ومن بعد صرالنا موديفيكاسيون تاع لي بروتيين اللي اكزيستيو داخل لا سيلول، ومن بعد واش يصرى ليفي بيولوجيك. هاد ليفي بيولوجيك باينه باللي راح يكون في السيتوزول ولا يدخل داخل النوايو باش النوايو هو اللي يتحكم. حنا على بالنا باللي النوايو ولا دي ان هو لو موتور تاع لا سيلول. معناتها هاي ليك لانفورماسيون كيفاش جات من برا، كيفاش تليات مع الريسبتور ولا الريسبتور هو اللي نقلها لداخل لا سيلول. باينه باش درنا اون ريبونس بيولوجيك، رد فعل بيولوجي من طرف الخليه. هاوليك واش معناتها انفورماسيون هرمونال، ونهار يكون الهرمون hydrosoluble نزقيولو ان سينيال شيميك hydrosoluble خاطرش الهرمون hydrosoluble ما دخلش لداخل مي مد لانفورماسيون للريسبتور، والريسبتور هو اللي كمل الحكايه لداخل لا سيلول. سي بون. دوكا نروحو لو دوزيام ان سينيال شيميك ليبوسولوبل. واش معناتها ليبوسولوبل؟ هو اللي يدخل هنا. ما يهمناش هاد الخلطه الكبيره كامل، ما يهمنا باللي فوالا باللي الهرمون واش صرالو هو اللي دخل. صارت له ديفوزيون سامبل. صارت له ديفوزيون سامبل. هرمون ليبوسولوبل كا دي هرمون ستيرويد. حنا ما يهمناش دوك هادوما لي هرمون ستيرويد وهادوما كا دي هرمون ستيرويد capable de diffuser à travers la membrane plasmique. وين يدخل لا سيلول cible et produit directement une réponse biologique. وهو اللي يخدم رد الفعل البيولوجي داخل لا سيلول. en agissant sur l'activité des gènes. واش يدير هذا الهرمون هيدروسولوبل؟ هذا اللي يقرا جينيتيك دوك يطلع تروازيام اني ان شاء الله يدير لا سبيساليتي جينيتيك، يولي شغل يقرا شويه ديبي تاع كيفاش يرياجيو هاد لي هرمون ولا هاد لو سينيال
كيفاش يروح يرياجي ديريكت على l'ADN. ها يدير ديفيوزيون سامبل اترافير لا ممبران بلازميك، يدخل داخل لا سيلول ويزيد يدخل داخل النوايو ويدير تفاعل ديريكت مع l'ADN باش l'ADN هذاك بيان سور يعطينا ايغام، ومن بعد الايغام يعطيك بروتيين، وهذاك لو بروتيين هو اللي يروح يدير ليفي بيولوجيك ولا هو اللي يؤدي الدور تاعو. خلاص هنا المهم ما يهمناش حنا الحكايه هذه، لا فهمتوها اللهم بارك. الا ما فهمتوهاش الحكايه سي سامبل، سي كو لي سينيال شيميك ليبوسولوبل لورمون تاعنا يدير ديفيوزيون سامبل اترافير لا ممبران بلازميك، هنا تحبس ولو سينيال يدخل لداخل لا سيلول ما يهمكمش واش يدير لداخل. خلاص معناتها لا ديفيرونس هنا لو سينيال شيميك هيدروسولوبل لورمون يمد لانفورماسيون ان ريسبتور ما يقدرش يدخل، وهنا هو في لو سينيال شيميك ليبوسولوبل هو يدير ديفيوزيون اترافير لا ممبران وهو اللي يدخل يوصل لانفورماسيون داخل لا سيلول. هذه هي لا ديفيرونس بين لي دو. كملنا مع لانفورماسيون هرمونال معناتها لي زورمون هيدروسولوبل و لي زورمون ليبوسولوبل. دوكا نروحوا لو سينيال شيميك غازو. في لو سينيال شيميك غازو كيف واش يدير؟ برك هنا تكون عندنا اون ابسونس دو ريسبتور ممبرانير او انتراممبرانير. هنا تانيك لو سينيال شيميك غازو هاد الخطره تانيك ما يكونش عندنا ان ريسبتور. هاوليك لو سينيال شيميك هاد الخطره ماشي هرمون، سي ان سينيال شيميك. واش يدير هو ديفيوزيون simple pardon à travers la membrane plasmique يدخل داخل la membrane يدخل داخل la cellule يدير لنا une activation تاع كاش عفسه باينه بلي هذه مازالها كبيره علينا مازال ما نعرفوهاش صافي ما يهمناش. يدير اكتيفاسيون تاع هاد لي موليكول ومن بعد تصرا موديفيكاسيون تاع لي بروتيين داخل باش يصرى لنا ان ايفي بيولوجيك ولا باش لا سيلول ترياجي بنيمبورت كال رياكسيون. حنا ما يهمناش لا رياكسيون قد ما يهمنا كيفاش لو سينيال دخل لا سيلول تما تحبس المهمه تاعنا. قلنا هاد لو سينيال شيميك يدخل بلا ما تكزيستي لنا ان ريسبتور. دوك واحد يسقسيني يقول لي واش هي لا ديفيرونس بين ان سينيال هرمونال و ان سينيال شيميك؟ يا اخي مقبله كنتي تقولي لنا ان سينيال شيميك ليبوسولوبل ما فيهش ريسبتور وهنايا هذا تانيك ما فيهش ريسبتور. صافي كيفاش نفرقوا بين لي دو؟ نقول لكم كنا نفرقوا بين ان سينيال شيميك هيدروسولوبل و ان سينيال شيميك ليبوسولوبل. لي دو كانوا دي هرمون، واحد فيه ريسبتور واحد ما فيهش. بصح هنا لا ديفيرونس بين un signal hormonal ou un signal chimique c'est que l'oul كان des hormones وهذا c'est un signal chimique. هذا ما كان هاي ليك لا ديفيرونس. و le rôle physiologique في la transmission des informations الاخر c'est l'information nerveuse. هذه ما فيهاش بزاف اكسبليكاسيون ما فيهاش بزاف خلطه بس قريناها في الاعصاب الوحده تاع الاعصاب العام اللي فات ما ندخلوش بزاف في الديتاي. هنا عطاونا ديريكت ان اكزامبل تاع اون انفورماسيون نيرفوز هي لا جونكسيون نورو مسكولير معناتها بين كيش نقولوا هذيك اللوحه المحركه بين العصب والعضله. هذه هي الانفورماسيون نيرفوز رساله عصبيه. هذا ما كان هنا عطاونا ديريكت ان اكزامبل يقولوا لنا وشنو هو الاكزامبل سي اون جونكسيون نورو مسكولير اللوحه المحركه بين العصب والعضله. سي بون ما نحتاجوش كيما نقولوا نحفظوا هاد الخلطه هاد البزاف مي كابابل يعطونا هاد لو شيما. لي بروف تاعنا ما نسيكوش منهم كابابل يعطونا كلش. فوالا رانا كملنا لو رول فيزيولوجيك على بالي بلي كان طويل شويه. عاودوا ولو ننصحكم ولو لهاد لو شيما هو ريكابيتولاسيون تاع كامل لو رول فيزيولوجيك. على بالي بلي يتلف شويه مي جو بونس كي درتو لكم هكا بان دياغرام نورمالمون خلاص فرزتو لي تيتر تقدروا تحفظوا منه ديريكتومون. لو رول فيزيولوجيك قلنا كونترول دي ايشانج انتر لو ميليو اكستراسيلولير و لو ميليو انتراسيلولير. هاد لو تيتر فيه échange sans déformation de la membrane plasmique ou échange avec déformation de la membrane plasmique. عرفنا la différence بين les deux. في le premier عندنا un transport passif فيه de ce titre اللي هي la diffusion simple قلنا la molécule تدخل direct. La diffusion facilitée à travers des canaux. Le transport actif عندنا primaire وعندنا secondaire. Le primaire واش يصرى فيه اللي يحتاج لينرجي كيما تاع لي بومب صوديوم بوتاسيوم
ou le secondaire يا قلنا بلي عندنا le sympore ou l'antipore واحد يدخل في la même direction ou avec le gradient de concentration ou l'antipore يدخل molécule ويخرج molécule en même temps وحده في le sens de gradient de concentration وحده contre le gradient de concentration هاوليك des échanges des formations de la membrane plasmique. Échange avec des formations de la membrane plasmique, l'endocytose et l'exocytose. L'endocytose, c'est des molécules qui ont phagocytose, pinocytose ou endocytose par récepteur. Ou l'exocytose, c'est un des molécules qui libèrent les récepteurs. La transmission des informations ou la نقل المعلومات عندنا trois types تاع les informations. Information hormonale اللي يقدر يكون فيها l'hormone hydrosoluble ولا hormone liposoluble. وحده نحتاجو فيها le récepteur معناتها بلا ما يدخل l'hormone داخل لا سيلول والاخرى ما نحتاجوش فيها récepteur معناتها تصرى l'hormone يدير une diffusion simple à travers la bicouche lipidique. Après le deuxième titre, c'est le signal chimique gazeux. C'est un signal chimique. Il y a une diffusion simple à travers la bicouche lipidique. Où il dans la cellule, la cellule a un effet biologique. Ou le troisième titre, c'est l'information nerveuse. On a un exemple d'une jonction neuromusculaire. هي السيالة عصبية في اللوحة المحركة اللي بين الأعصاب والعضلة. Voilà, هانيك récapitulation la plus vite possible تاع le rôle physiologique. Inch'Allah تكونوا فهمتوا très très bien. Si vous avez des questions, bien sûr, خلوهم لي في les commentaires. Et voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, bien sûr, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.